متابعينا الكرام في فيديو جديد من فيديوهاتي ووصفة جديدة من وصفاتي. الصراحه هي غتكون شحال من وصفه لانها دايره يعني 6 الانواع ديال لي طاغطوليط بحشوات مختلفه وكريمات مختلفه. نمشيو على بركه الله. بالنسبه لهنا البنات المقادير انا راه مضوب لهم يعني على 4 بحكم انني يعني كنصور لكم الحصه ومع البنات. هنا غادي نحتاجوا البنات الزبده سبيسيال. غادي نحتاج 125 غرام بالنسبه لعجنه واحده، 125 غرام ديال الزبده، شويه ديال الملح، معلقه ديال اللوز. هنا غادي نحتاجوا المسحوق ديال لافاني والنكهه ديال ناطا اولا لو بسكوي يعني اللي توفرت عندكم، بيضه واحده و250 غرام ديال الدقيق، 125 غرام ديال سنيده. هادو هما المقادير ديال لاباط يعني بسكوي اولا لاباط اطاغطوليط اولا لاباط بغيزي او لاباط سكري، المهم نتوما غتسموها كما بغيتو. هنا البنات غادي نخدم داك شويه الملح مع الزبده مع السكر مزيان حتى كتندمج ليا وتولي كريمو. يعني كتذوب داك السكر مزيان. من بعد غنبقى نزيد بيضه وانا كنخدم يعني باش كتدخل ليا هذيك البيض مزيان في يعني مع الزبده ديالي وما كتكلكلش ليا. من بعد غادي نديرو هذوك يعني اللوز اللي درنا بالقشور ديالو مطحون بالقشور ديالو، كنمسحوه مزيان وكنطحنوه. ومن طبيعه الحال فيما زدت شي حاجه راني كنخدم مزيان باش تعطيني واحد لاباط اللي هي اوموجين وتكون ليس. هنا غادي نزيد البودغ يعني ديال لافاني. المهم نتوما تقدروا تخدموا بالساشي، تقدروا تخدموا باش ما بغيتو. وغادي ندير النكهه ديال لا بسكوي اولا ديال الناطا. كتعطي الصراحه في هاد لاباط واحد اللوغو اللي هو مختلف. نمشيو لاول حشوه هي ديال البرقوق والمشماش. هنا عندي البرقوق 200 غرام ديال البرقوق، 200 غرام ديال المشماش، بيان سور غيكونوا ديجا مسلوقين معسلين يعني في واحد لاكونتيتي قليله ديال السكر. غادي نحتاج هنايا نسيطرو من الحليب، غادي نديروه في واحد لاباسين يعني حليب عادي بارد يعني ما سخنتو ما والو. غادي نزيد ليه البيض، غادي نديرو 2 صفار البيض مع 2 بيضات كاملين، 2 صفار البيض مع 2 بيضات كاملين. غادي نحتاجو السكر سنيده، غادي نديرو 80 غرام بالنسبه لنسيطرو من الحليب. غادي 100 غرام ديال سنيده، غادي نديرو 80 غرام ديال النشا، وغادي نزيدو يا اما لوزيس ديال السيترون ديال لورانج او اللافاني. صافي غادي نخلط هادشي كله هو مزيان وها لاباري عندي واجده. ممكن انكم الا شفتوها ما اندمجتش انكم دوزوها في الباسوار. هنا البنات كما شفتوا راه ضفنا النكهه ديال الحامض يعني باش كتعطيها هذاك اللوغو اللي هو شويه مجهد. سينو ممكن انكم تخدموا باي نكهه نتوما يا بغيتوها، ولكن ما تنساوش البنات ديال الحامض او لافاني كتجي بنينه. هنا البنات لبسنا الليمون لي بتي مول، لبسنا ليهم هذيك لاباط من بعد ما عجناها ودخلناها للثلاجه واحد ربع ساعه حتى 20 دقيقه. غادي نبلاصيو من بعد داك المشماش اللي انا ديجا سلقناه او البرقوق كنديروه هو الاول، عاد من بعد غادي نبدا نعمر بديك لاباراي اللي درنا يعني نحاولوا ان ما تمسليلاش الجناب لان غادي تلصق لينا من بعد الفران وندخلوها الفران. هنا بالنسبه للبنات لا كريم باتيسير كولي يعني غادي نزيد له الجيلاتين ويتسمى كريم باتيسير كولي. هنا اول حاجه اللي نعدلوها هو ان غنسيباريو صفار البيض على بياض البيض، يعني غنستعملوا غير صفار البيض يعني كريم باتيسير بروفيسيونيل او لا ناسيونال. غادي نديرو سكر سنيده. هنا حاجتنا 3 ديال صفار البيض، غادي ندير معاهم 80 غرام ديال السكر سنيده، حتى 100 غرام ديال سنيده على حسب يعني الحلاوه اللي بغيتو نتوما. انا هنا اكتفيت باش انني ندير غير 80 غرام. غادي نخدموهم بنات يعني غير المهم بالفوي ديال اليد اولا بالطراب حتى كيتبلونشا يعني كيذوب لا فوليوم ديالو. من بعد غادي نزيد بودغ كريم اولا مايزينا يعني كنضيفوها شويه بشويه حتى كتندمج مع دوك المقادير. حاجتي هنايا 60 غرام ديال النشا او لا بودغ كريم
يعني حتى كتندمج، والدور ديالها هي اللي غادي تعقد لي هذاك لا كريم ديالي. ملي غادي نديرو فوق البوطه، هنا هذاك نص لتر ديال الحليب شديناه درناه فوق البوطه حتى يعني قرب يجيب الغليه، وغادي نضيفو ليه لافاني ونضيفوه على داك الصفار البيض يعني على دفعات. اوكي، يعني ما خاصناش نديروه ديريكتومون وهو سخون. من بعد غادي نشدو، غادي نرجع هذيك الكريم اللي خلطت ولا داك لا ميلونج على داك لا كونتيتي ديال الحليب اللي بقات ليا في الكاسرونه، وغادي يعني نضيفو لافاني كما قلت لكم، وغادي نرجعوه فوق البوطه. كنبقاو كنخلطو يعني بشويه حتى كيعقد لينا كما شفتوا. وها لا كريم باتيسير ديالي واجد، يعني لا كريم باتيسير. هنا غادي نضيف ليه يعني الزبده، معلقه كبيره ديال الزبده، يعني باش تعطيني لوغو اون بليس. غادي تخلي لي لا كريم ديالي ليس. ومن بعد غادي نزيد 80 غرام ديال الشكلاط الابيض، يعني اي نوعيه متوفره عندكم ديال الشكلاط الابيض فاستعملوها. وغادي نضيف لا جيلاتين. هنا خديت معلقه كبيره ونص ديال لا جيلاتين، يعني ضربتها في الدبل ديالها ماء، يعني باش تكولي ليا هذاك لا كريم. اون فوا غادي نديرو في يعني في لي سيليكون، فهي اللي غتخليه يشد ليا يعني غادي يشد ليا هذاك لا كريم. من بعد هنا قسمته انايا على اجزاء، واحد الجزء البنات غادي نضيف ليه يعني اي نكهه نتوما بغيتو. انا هنا خديت النكهه ديال الفرomboise، يعني زدتها ضفتها على الكريمه. وانتم هاد الكريم هادي راه لا باز عطيتها لكم، وانتم تحكموا فيها وفي لي شوا اللي ما بغيتو. هنا ملي غادي تميلونجا ليا هاد لا كريم مزيان، يعني غادي تبلاصيوه وهو سخون في لي سيليكون، ما تخلوش تيبرد. وهاد لا كونتيتي الاخرى ضفت ليها النكهه ديال الكراميل او الكابوتشينو او القهوه، يعني نتوما كما قلت لكم كيبقى لكم لو شوا. انا نعطيكم ليسونسييل وانتوما تفنوا في المقادير. هنا بالنسبه للكريم داموند غادي نحتاجوا ليها 100 غرام ديال السكر سنيده، 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال اللوز اللي طحنته بالقشور ديالو، 3 البيضات. والنكهات غادي نحتاج المونغ وبيستاش اولا الافوكا. هنا في واحد الباسينه، يعني القاعده ديال هاد لا كريم هادي يعني قد اللوز قد السكر قد الزبده. اوكي، والبيض باش كنبداو نجمعو. هنا غادي ندير هذاك اللوز اللي انا ديجا طحنته، وغادي ندير ليه السكر، وغادي ندير الزبده. وقبل ما ننسى واحد الطريقه صغيره ديال الملح لتصحيح الذوق. هنا غادي نخدموا البنات هاد لي زانغريديون مزيان حتى كيندمجوا. من بعد غادي نضيف البيض، بيضه واحده ورا بيضه. اوكي، يعني ما غاديش ندير البيض كامل دقه واحده، ولكن غنديروا بيضه ببيضه حتى كتندمج الكريمه عندي. عاد كنزيد البيضه الاخرى باش ما كتفرقليش وكتعذبني معاها في الخدمه. هنا غنخدموها مزيان، يعني سهله يعني سريعه. والصراحه هاد الكريم كتجي الصراحه كتجي واعره وكتجي بنينه. هنا البنات راني درت 2 بيضات لان البيض كان كبير عندي، فحاجتي غير يعني 2 بيضات. غادي نحتاج هنايا لو زيست ديال الحامض اولا ديال الليمون اولا لافاني اللي كان متوفر عندكم، فانتوما استعملوه. يعني ماشي شرط انكم مثلا تقيدوا بداكشي اللي انا درت. كما قلت لكم ليكسونسيل هو انني عطيتكم لا باز وانتم يتفنوا فيه كما بغيتوا. هنا ملي غادي نخدموا هاد لا كريم هذه البنات راه ديجا غادي ندخلها في الثلاجه واحد ربع ساعه حتى كتشد راسها. عاد كنبدا نيطاليها في ليمول اولا كان يعني ندخلها في يعني في لي فون ديال لي طاغ. هنا البنات غادي ندير النكهه ديال البيستاش. اوكي، النكهه ديال البيستاش، داك لوغو ديال لا كريم كتبدل تماما. هنا عندي البنات العقده الثالثه اولا الكريمه الثالثه لي طاغطوليت بالمكسرات. الصراحه البنات هذه راه عندي معتمده لا بالنسبه للكليان لا بالنسبه لي خطيره وكتجي معلكه. هنا غادي نحتاج نوازيط، الكركاع، اللوز، يعني اي نوع من المكسرات متوفره عندكم، 2 بيضات،
كاس ديال العسل، يعني اي نوع ديال العسل، وغادي نحتاج 4 المعالق ديال السكر سنيده هو اللي غادي يزيد يعلق ليا هذيك لاباري. في كاسرونه غادي ندير هذاك الكاس ديال العسل هنايا غير داك اللي كنخدم في المحل عندي، يعني ماشي مثلا حار او لا، يعني غير العسل عادي. غادي نحتاج 3 المعالق كما قلت لكم حتى 4 ديال السكر سنيده. نشعل عليه البوطه وغادي نخليهم حتى يجيبوا الغليه وكيذوب هذاك السكر تماما. من بعد غادي نحيدوه وهو سخون البنات. انا غادي نمونطي البيض معاه مع هذيك لاباري، وانا كنخدمها يعني بالزربه باش ما يطيب لياش البيض في هذيك لاباري. اوكي، يعني نخدم هذا يعني ونزيد البيضه الاخرى، يعني ما نديرش البيض كامل ونبقى يعني يعني غادي نوحل معاه مثلا ملي كنبغي نخلط، يعني بيضه واحده وهو سخونه لاباري نخلط يعني بالزربه. يعني ما نتسناش عليه، ما نوقفش بيديا صافي حتى كيندمجوا ليا هاد المقادير كاملين. والصراحه واحد الريحه كتطلع من الكاسخول، يعني واحد الريحه اللي هي بنينه، ريحه يعني كتخلي واحد لوغو في هاد لي طاغطوليت. يعني الصراحه كتجي خطيره. نتمنى البنات تجربوها. هنا غادي ندير اللوز، كاس ديال اللوز او كاس ديال الكركاع وكاس ديال الكاوكاو اللي هادو كلهم ديجا حمرتهم. اوكي، وغادي نخلط هاد لي زانغريديون كاملين مزيان حتى كيندمجوا ليا. من بعد حتى هما نفس الطريقه. هنا ليمون يعني انا نوعت في ليمون، غادي نلبسهم يعني بلاباط كما شفتوا ديال اللوز راني درتهم في الاوفال ودرت فوقهم رقائق اللوز. بالنسبه لهادو ديال المكسرات بطبيعه الحال هادو راه لي فون كلهم ما طايبينش. اوكي، يعني كنديرهم خضرين وما كنبيكيهمش باش ما يخرجوا لياش الحشوه لبرا ويلصقوا ليا. هنايا هاد لي سيركل لي بتي سيركل هادو درت هاد لي باط فيهم، ومن بعد درنا هذيك يعني الحشوه ديال المكسرات. هنا البنات غادي ناخذوا هذاك اللي صابلي اولا البسكوي قطعناه بليمون، درناه في يعني في الفران حتى طاب ليا. من بعد غادي نخرج هذوك هذيك لا كريم باتيسير كما شفتوا، هذه راه لا كريم باتيسير بالنكهه ديال الحامض، درتها في هادو لي غوند. لصقناهم بالشوكولا اولا بلا غاناش، ومن بعد يعني بلاصيتهم. هنايا يعني باش ندير داك لي طارطوليت او سيترون، خديت يعني بياض بيضه واحده طربته اون نيج، ومن بعد درتو في البوش بلاصيتهم فوق لي طارطوليت. وكما شفتوا كنجيب داك الشاليمو وكان يعني كنطلق عليه. وهذه يعني اللي درنا بالنكهه ديال الليمون. هنا زينتهم بلا كريم دبلومه او كريم دبلومه اولا لا كريم شيبوس اللي هي كريم باتيسير زائد كولي زائد لا كريم فريش. ومن بعد غادي نجيب النوغا ديال الجيلاتي ديال الجنجلان عفوا، هي اللي غادي ندير من الفوق والحبيبات. هنا بالنسبه لا كريم اولا لي طارطوليت الاخرانيين غادي نحتاجوا ليهم لا كريم ديال فلون والشونتيي. هنا غادي ناخذوا 100 غرام ديال الشونتيي، 2 علب ديال لي فلون كراميل اللي كيكونوا ديجا كونجلي. انا هنا درتهم في الباسينه يعني كونجلي، كلشي كندخلوا للفريغو من قبل. هنا 100 غرام ديال كريم شونتيي حتى هي كتكون ديجا دخلتها للكونجيلاتور، يعني كنخدموها في الدقيقه الاخيره. من بعد البنات غادي نمونطي هاد لي فلون مع هاد الشونتيي مزيان حتى كيندمجوا وكتولي لي كريمو كما شفتوا، يعني لان راه يعني الياغورت اولا الكريم فلون كراميل كونجلي. من بعد حنا غادي نمونطيوه مزيان بالفوي كما قلت لكم البنات. هذه راه الكريمه ديال لي طارطوليت. من بعد غادي نجيب كاس لاروب ديال الماء يكون حتى هو ديجا داخل الفريغو، يعني كيكون بارد مزيان. كنبقى نزيد وانا كنمونطي، يعني ما نحبسش المونطاج، انا كنزيد في الماء وانا كنطرب صافي. الصراحه البنات هاد الكريمه كتجي خطيره، كتجي هائله، وتقدروا تستعملوها يعني في لي كيك يعني في لي طاغط ديالكم ديال الدار، وشي حاجه اللي كتصاوب بالزربه. الصراحه البنات نتمنى انكم تجربوا هاد لي بلاطو هذا ديال لي طارطوليت هادو، لانهم فريمون كيجو طوب لا مذاقا ولا شكلا. هنا غادي نبقى انا كنخدم هكا، يعني كنطرب وانا كنضيف في الماء يعني حتى كنكمل هذيك الكاس لاروب.
الكاس هنا اللي عبرت به هو ديال العنبه. قسمت البنات لاباري على جوج اولا الكريم على جوج. النص خليته كما هو، والنص زدت ليه 80 غرام 60 غرام ديال الشوكولا نوار دايبه، وزدت لها معلقه ديال الكاكاو، وغادي نديرهم بجوج في بوش واحد. يعني النص غادي يجيني قهوي والنص غادي يجيني بيض. وغادي نعمر لي طارطوليت ديالي. لي طارط بيان سور درتهم في لي فون، بيكيتهم ودخلتهم طابو حتى طابو تماما، عاد غادي نعمرهم بلي كريم. اوكي، من بعد لا فينيسيون ساهله، غادي ندير غير بيبيت شوكولا، وانتم كتبقاو يعني في الاختيار ديالكم باش ما بغيتو تفينيو هاد لي طارطوليت هادو يعني تفنوا فيهم. انا حاولت انني كنلعب على البلاطو ديالي وعلى لي كومبوزون اللي عندي. نتمنى البنات ان هاد الوصفات او هاد لي طارطوليت هادو او هاد البلاطو المشكل انه ينال الاستحسان ديالكم ويعجبكم، ونتمنى انكم تجربوه. واللي عندها اي سؤال، اي يعني اي اشكال، اي حاجه ما فهمتها، فممكن انها تتواصل معايا يعني في الخانه ديال الاسئله. ومرحبا بكم سهله في اي وقت يعني باسئلتكم. وشكرا للمتتبعين ديالي اللي كيدعموني الصراحه. يعني الدعم ديالكم يعني فعلا ما نقدرش يعني نوفي لكم يعني هاد الدعم ديالكم. هنا كما شفتوا البنات هذه ديال البرقوق وهذه ديال المشماش، يعني درتهم هنايا كما شفتوا لاباري كيفاش كتجيكم. ممكن انكم ديروهم اكبر من هكا، ممكن انكم ديروهم انديفيديال، ممكن انكم ديروهم يعني طاقه كبيره. وديال اللوز راه خلاص باينين. هنايا هذا هو داك لا كريم باتيسير كولي، هو هذا بالنكهه ديال الليمون. يعني درناهم في السيليكون اوفال، ودرنا لاباط قطعناها بال يعني قطعه اوفال. هنا هذوك لي طارطوليت يعني المكسرات كما شفتوا راه كتجي معلكه البنات وكتجي بنينه الصراحه، ونتمنى انكم تجربوهم وتردوا عليا. وهذه هي الحصه ديالي لليوم. هنا البنات قبل ما نسيت، هادو هما لي طارطوليت اللي درت بالنكهه ديال الحامض، يعني درتهم في السيليكون بحال هكا بومبي. الفينيسيون كما قلت لكم يعني البلون دوف. وهذا هو البلاطو، يعني انا خديت هذوك لي طارطوليت كلهم درتهم في بلاطو واحد. كما شفتوا البلاطو راه كيجي واعر، كيجي لا في المنظر ولا في المذاق. يعني كيجي طوب دو طوب. يعني تقدروا تحطوه للضياف، تقدروا تحطوه يعني شي حاجه اللي غتحمركم الوجه. وكانت هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى انه ينال الاستحسان ديالكم والاعجاب ديالكم البنات، وشكرا للدعم ديالكم مره اخرى، ونتمنى انكم تدعموني بلي لايك.